أنشئ مركز ترميم السينمائي سنة 2018. بكورة أعمال المركز كانت نقل وترميم جريدة مصر السينمائية التابعة للهيئة العامة للاستعلامات. استغرق المشروع نحو 3 سنوات. طبعا مشروع كان مهم جدا، لأنه جريدة مصر السينمائية ليها أهمية خاصة، هي بتحمل وثائق تاريخية مهمة بترصد علاقات مصر السياسية والاقتصادية والدولية عموما، مصر مع محيطها العربي والدولي. الجريدة دي بيرجع إنشائها سنة 1935، والوثائق دي والتصوير كان مستمر لغاية 2013. طبعا كل الوثائق المهمة دي كانت مخزنة على شرايط سينمائية. التخزين ما كانش في وضع مثالي، وشريط السينما ده مادة مصنوعة من الجيلاتين، يعني هي مادة بروتينية معرضة طبعا إن هي تتحلل، لأنه مثل الطعام معرض للتحلل ومعرض لأنه حتى يتعفن. فكان مهم جدا ان احنا نلحق هذه الوثائق قبل ما تتدمر كليا وجزء كبير من التاريخ بتاع مصر يضيع. بعد مشروع الهيئة بدأنا في ترميم الأفلام الروائية العظيمة بتاعة مصر. أقدم فيلم كان لغاية دلوقتي كان إنتاج سنة 1941، فيلم انتصار الشباب. إحنا شاركنا في مهرجانات دولية بالأفلام المرممة. إحنا عملنا شاركنا لرابع سنة على التوالي مع مهرجان البحر الأحمر الدولي في جدة. السنة دي قمنا بترميم 3 أفلام مهمة جدا: فيلم العيش والملح، فيلم شفيقة ومتولي، وفيلم اضحك الصورة تطلع حلوة. الأفلام العظيمة المصرية ما زالت حتى الآن عليها إقبال، كان في إقبال كبير من الجمهور. شاركنا كمان ب10 أفلام في مهرجان القاهرة السينمائي الدولي، كانت برضو أعمال عظيمة جدا وكان الإقبال عليها كبير. كان في بعض المشاكل اللي احنا حاولنا واحنا بننشئ المركز نتلافاها. المشاكل الافلام اللي بتنتج عن سوء التخزين، يعني كان زمان بتواجهنا مشاكل كتير في الافلام ما كانش ليها حلول. فلما جينا انشأنا المركز اشتغلنا على المشاكل دي، اللي منها مثلا تعرج الفيلم، انكماش الافلام، حالة هشاشة الفيلم. دي كانت مشاكل بتقابلنا زمان في التكنولوجيا القديمة ما كانش ليها حل، لأن المكن زمان كان شغال بتروس وتكنولوجيا أقدم من كده بكتير. لما جينا انشأنا المركز اشتغلنا على المشاكل دي وجبنا أجهزة متخصصة في حل مشاكل الأفلام. هي بتستوعب مشاكل من الأفلام لحد 10%، لو فيلم فيه مشكلة انكماش 10% هي بتقدر تتغلب على ده عن طريق إن هي بتشتغل بطريقة سحب.
بتقدر تضغط على الفريم على اساس ان هي تعالج البعاج اللي فيه. كان بيعمل زمان مشاكل في الفوكس، ما كانش الفيلم النسخه دي تقدر تسحبيها. قدرنا نحل المشكله دي عن طريق الاسكانر. الاسكانر دي كمان كان فيها اوبشنين للترميم. اشتغلنا على افلام نجيب محفوظ كلها، دي كان في مهرجان القاهره، وكان ليها صدى واسع، واتعرضت في مهرجان القاهره تحت رياده طبعا الاستاذ حسين فهمي، وكان بيشرف على الموضوع بنفسه وحضر الموضوع بين القصرين وعصر الشوق. ودي اعتقد ان هي من الاعمال التاريخيه يعني عظيمه جدا. الفيلم اول ما بيجي في علبه زي كده، بيتم وصوله وفحصه، والفحص ده بيتم فيه فحص مباشر على الفيلم، بيتم فيه التاكد ان الفيلم صالح انه يمر على مكنه النقل بتاعه الافلام اللي هي تحويله من الصوره الضوئيه الى الصوره الرقميه. الحاجه الثانيه بيتم يشوف لو في مشاكل في البرفوريشن بتاعته، اللي هي الثقوب اللي مسؤوله عن سحب الفيلم، بيتم معالجتها. اللي لو في اي تمزقات يتم معالجتها، لان الفيلم لو البرفوريشن فيه مشكله او في تمزقات او في مشكله هتسيره على المكنه، مش هنقدر نحطه في مكنه النقل، رغم ان في بعض المكن او المعدات اللي بتقدر تتعامل مع الفيلم من غير الثقوب بتاعته او من غير البرفوريشن بتاعته وتنقله. تاني حاجه بيتم فحص طبعا على مكنه الفحص، وبعد كده بيبتدي يخش مكنه بعد ما نتاكد ان الفيلم اتعالجت فيه كل المشاكل الميكانيكيه بتاعته او المشاكل الفيزيائيه بتاعته، اللي هي هتخلينا نسمح لنا ان احنا نقدر ننقله، نحوله من الصوره الضوئيه للصوره الرقميه. بيبتدي يخش الاول على مكنه تنظيف الفيلم. المكنه دي مسؤوليتها انها تشيل الشوائب اللي موجوده على الفيلم، او تشيل لو في مثلا صوابع او تبصيم او اي شوائب موجوده على الفيلم، بحيث ان الفيلم يبقى عدى بمرحلتين من الترميم المبدئي قبل دخوله على ماكينه نقل الافلام اللي هتحوله لنا من الفيلم الضوئي الى الفيلم الرقمي، عشان يخش بعد كده مرحله الترميم الرقميه. ومرحله الترميم الرقميه ديت بيتعالج فيها معظم مشاكل الفيلم اللي احنا ما بنقدرش نعالجها في الترميم المباشر على الفيلم. زي مثلا لو الفيلم دوت من المشاكل اللي بتقابلنا في الفيلم وجود الاسكراتشات اللي في الفيلم، اللي هي الخطوط المستمره اللي بالطول، دي ما بنقدرش نعالجها، رغم ان في بعض الماكينات او الاجهزه بتوجد سائل بيتحط على المكنه بيعالج الخدوش دي، ولكن في خدوش بتبقى عميقه الاجهزه دي ما بتقدرش تجيبها، فبنضطر لازم نحولها على الافلام التحويل الرقمي. وفي بعض الخدوش الثانيه بيبقى لونها اسود، معناها انها اتطبعت مع الفيلم نفسه، فلازم دي برضو يتم معالجتها على في بالطرق الرقميه الحديثه، يعني عن طريق الكمبيوتر او عن طريق الفني او الفنان اللي بيقدر يشيل العيوب ديت. ومن ضمن الحاجات ان الاجهزه كمان في الرقمي، ان احنا لو في فقد في كادر من كادرات الفيلم، يعني عندنا مشهد حصل ان في كادر حصل له تلف واضطر ان هو يتقصى ويتشال،
الاجهزه الرقميه دي ممكن تعوض الكادر دوت، او في جزء اتشال من الجيلاتينه بتاعه الفيلم، جزء من الصوره، ممكن عن طريق الاجهزه الرقميه دي ان احنا نرجع الفيلم. بالاضافه ان بيحصل ان لما ننقل الفيلم بيكون في مشاكل في البروفريشن بتاعته ويتنقل الفيلم بشكل مش مظبوط فيحصل فيه اهتزازات، بنقدر نعالج الاهتزازات ديت برضو عن طريق الاجهزه الرقميه. فالاجهزه الرقميه بتحل لنا مشاكل كتير جدا. الأقسام، أول حاجة خالص قسم الفحص اليدوي. بعد كده قسم الغسيل، مكنة الغسيل دي. بعد كده مكنة السكانر اللي أنا لسه متكلم عليها. خلاص هي كده كصورة ابتدت تنزل تحت على ستورج حوالي 500 تيرا. كصورة رقمية يبتدي المرحلة اللي بعد كده اللي هي الترميم الرقمي أو الديجيتال ريستوريشن. دي اللي بيقدروا فيها يعالجوا عيوب الصورة نفسها. مرحلة بعد كده اللي هي تصحيح الألوان. وآخر حاجة عندنا خالص اللي هي ال QC Quality Control. بعد كده بنقدر بقى نبتدي نأرشف الحاجة دي إذا كان هاردات أو شرايط LTO، وبكده نبقى خلصنا عملية الترميم. الفرق ما بين الترميم العادي والترميم الرقمي، الترميم العادي بنقدر من خلاله ان احنا نفحص الصورة، نشوفها لو فيها اي قطعة او في اي خدوش او فيها اي اتربة، بنحاول ان احنا نفحصها ونشوفها، نغسلها يعني بشكل يدوي. وبعد كده بتروح للترميم الرقمي. نقدر من خلال الترميم الرقمي ان احنا نقدر نشوف الصورة بصورة اوضح، لان الترميم اليدوي ما بتبقاش الصورة واضحة بشكل يعني فول ريزوليوشن زي ما حضراتكم شايفين. ده الفرق ما بين العادي والرقمي. العادي مش بتبقى رؤية باينة قوي زي الرقمي. جسمه برضك قليل زي عيال البلد. يا عيني يا عيني يا عيني عالولد، هو صوت السواقي لما يملى البلد زي ولاد البلد زي ولاد البلد. والقلب اخضر. بشتغل على برنامج الدافينشي الخاص بتصحيح الالوان. بيتم العمل فيه بعد ترميم الفيلم السينمائي. بناخد الريلات DBX وبنحملها وبنقطعها وبنحط عليها الصوت، ونبتدي نشوف نحط الصورة ونبتدي نشوف نتفرج على الصورة. العيوب اللي بقابلها أثناء الصورة بنلاقي كاست أحمر أو أخضر أو أزرق على الصورة نتيجة لطريقة التخزين الفيلم، وبيبقى فيها حبوب جرينز كتير عالية، والصورة بتبقى فلو، معالم بتاعتها مش واضحة، بيبقى فيها اهتزازات كتير جدا، الصورة بتبقى بهتانة والألوان فيها بهتانة جدا، بيبقى فيها
اهتزازات كتير. وهنا بيجي دورنا بقى ان احنا ازاي نرجع الالوان لاصلها من غير ما نغير في نظره المخرج لينا للالوان. بنرجعها لاصلها، بنعيد الRGB، اللون المظبوط بتاع الازرق، او اللون المظبوط بتاع الاخضر، واللون المظبوط بتاع الاحمر. بنظبط الالوان، بنرجعها لاصلها، وبنعمل ماتشنج ما بين الشطات. ما بين الشطات بيبقى فيه اضاءات مختلفه، بنعمل ماتشنج ما بينها، وبنحاول الصوره عندي بتبقى 4K. بنقدر نحدد في كل تفاصيل الصوره، نقدر نتحكم في كل تفاصيل الصوره، ونقدر نشوفها اكنك بتتفرجي على فيلم يعني متصور بكاميرا حديثه. عندنا تحديات كتيرة بينا جدا في الشغل بتاعنا في الصوت بالذات، لأن الصوت طبعا بيعدي عليه عدد سنين كتيرة قوي، فبيحصل عليه هش وبظ وبيبوظ كواليتي فيه كتيرة. فاحنا بنحاول بمراحلنا هنا وبأحدث الأجهزة بتاعتنا إن احنا نبدأ نشتغل عليها ونعالجها بطرق كتيرة قوي. يعني مثلا عندنا الشيخ محمد رفعت كان جاي لنا صوت وحش جدا، يعني الصوت صعب قوي، يعني قديم، كان متسجل على اسطوانات قديمه جدا. بدانا نشتغل عليها وننقلها في الاول على السوندر، وبعدين نعالجها على البروتولز باحدث الاجهزه المختلفه عندنا، منها البروتولز طبعا. غير كده عندنا اجهزه تانية اسمها ايمج تو ساوند. ده احنا بناخد الصوت على شكل صوره وبنحولها لويف، ونبدا نعالجها ونرممها بطرق مختلفه من يعني عندنا على الاجهزه. اسره الشيخ محمد رفعت لما جابت لنا الشغل هنا في المركز كانت عندها امل يعني ضعيف شويه. بفضل الله قدرنا نتغلب ونعدي التحديات ديت اللي واجهتنا على الشغل دوت بفضل الله، ثم الاجهزه اللي احنا بنشتغل عليها. وبرضو احنا كفنانين في المكان الحمد لله يعني على مستوى عالي شويه من الخبره. ولو حضرتك حابه تسمعي حاجه كده جزء من اللي احنا اشتغلنا عليه يبقى شرف لينا يعني. هو ده بعد الترميم طبعا، ده بعد الترميم. لو سمعنا قبل الترميم، ده قبل الترميم،
ده من اهم التحديات اللي احنا واجهناها في الصوت عندنا. ابرز الاعمال احنا اشتغلنا في افلام شفيقة متولي السنه دي، في كان فيلم اتذاع في مهرجان البحر الاحمر، شفيقة متولي والعيش والملح، ده كان سنه 49 تقريبا. وثالث فيلم اشتغلنا في اضحك الصوره تطلع حلوه. المركز بتاعنا مهم جدا لأنه يعتبر المركز الوحيد في الشرق الأوسط اللي بيقوم بهذه المهمة. قبل المركز ده ما ينشأ كان شركات الإنتاج مضطرة إن هي تاخد الأفلام بتاعتها وتسافر لدول أوروبية زي فرنسا، إيطاليا، أو حتى للهند علشان ترمم التراث المصري. وطبعا لما بيترمم في يعني في أجواء مختلفة، مش مفهوم التراث بتاعنا، الألوان بتاعتنا مش بتطلع الحاجة زي ما بنقول كده بالختم المصري. ففرق كتير قوي انه يتعمل بايدين مصرية وان المعمل يكون موجود عندنا هنا. طبعا من التحديات الكبيرة اللي كانت بتقابل عملية الترميم هي التكلفة، لأن تكلفة عملية الترميم غالية جدا. تكلفة إنشاء المركز طبعا كانت عالية، ومع هذا المركز بيقدم الخدمات بتاعته بتكلفة معقولة جدا جدا، لأنه الهدف القومي وراها أهم من أي ربح ممكن يجي من العملية دي.